يا صباح الخير على قلوبكم وصباح السعادة. النهاردة بقى لقيت نفسي مودي مش مظبوط، فحبيت بقى ان انا اعمل فطار المميز بتاعي. حبيت بقى اعمل معاكم الفطار بتاعي المميز ده. عملت توست الاسمر بتاعي اللي انا بحبه بعشقه جدا، وطبعا خيار، وعملت القهوة الاميراتي بتاعتي اللي هي باللبن. قلت يعني أغير بقى وأسمع فيروز وأنا بشرب القهوة. باي باي.